حتى الرجال كيتفرجوا. دونك السلام عليكم كاع اللي كيتفرج فيا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير، والله يدخل عليكم هذا الشهر هذا بالصحه والسلامه والرزق وكاع داكشي الزوين اللي كتمناو في قلبكم يا ربي. دونك اليوم غادي نبارطاجي معكم لي غوسيت. عاوتاني صافي دابا جاي رمضان ما كاين غير الشهيوات ولا غوسيت. دونك دابا التحضيرات ديال رمضان راكم عارفين لي بريباراتيف، صافي مبقى والو لسيدنا رمضان. وجدت بريوات وشباكيه وقلت غادي نبارطاجيهم معكم. الشباكيه الطريقه ديال حليمه الفلالي، باش ما نظلمهاش غنكتبها في لو تيتر ونقولها لكم. الطريقه ماشي ديالي، ديال حليمه الفلالي، تبعتها على لتر، وقلت نبارطاجي معكم التطبيق ديال هاد الطريقه هادي. واخا انا راه ماشي شي حلاويه زعما داكشي مره كيصدق مره لا. البريوات في الحقيقه كيصدقوا ليا، شي وحده كتشكر راسها كيصدقوا ليا البريوات اللوز غزالين. مي الشباكيه تشباكم راكم عارفين. تشباكم شنو تشباكم الشباك راكم عارفين، مره كيصدق مره ما كيصدقش. بغيف غادي نبارطاجي معكم هادشي كامل، صافي تري درول. جو في فوار واش غندير هادشي كامل في اون سول فيديو ولا غادي نقسمو على حسابي. الا جاتني طويله راه غنقسمو على جوج، وحده البريوات وحده الشباكيه. كانت صافا زعما كاينه ما طويلاش بزاف، راه نجمعهم كاملين في اون سول فيديو. وعارفاكم عزيز عليكم تسولوني ديما منين خديتي شنو كنتي لابسه، منين خديتي هادي، منين خديتي هادي بحال الشكل ديال العبايه. نوريها لكم كتجي بحال هكا عبايه ولا عرفتي هي راه عبايه ماشي غوب دو شومبر. كاين اللي غيقول لي غوب دو شومبر، ماشي غوب دو شومبر، عبايه. خديتها من علي اكسبريس، نخلي لكم اللين في لا ديسكريبسيون. خديتها ما غالياش بزاف والله، ما عقلت. نخلي لكم في لا ديسكريبسيون يكون لو بري وكلشي. بور سيدنا رمضان هكا، حيت حنا محبوسين ما تقدري تخرجي تقدمي من برا لا والو، دونك كتقضي داكشي اون لين. بلا ما نزيد نطول عليكم، يلا ندخلوا للكوزينه نتموتيفاو شويه. ندير هاد لي فيديو حتى باش نموتيفيكم حتى نتوما. دابا الوقت كاين، ما عندكم حتى شي اعذار، الوقت موجود. غير نص كيلو شويه من الحاجه ونقادو هكا لعيبات للدار لعائلتنا وداكشي. واخا في الحق هادشي ديال المعسل هكا ما تيتكاش بزاف. ما عرفت واش نتوما بحالي ولا انا في رمضان ما كيتكاش ليا بزاف هادشي. سي بوكو بلوس قبل رمضان اللي كتكون ديك الشغف ديال فوقاش نقاد هادي ونقاد هادي. مي في رمضان كيبقى مسكين، كيف ما يتحط كيف ما يتهز، كيف ما يتحط كيف ما يتهز. غادي نحتاجوا ليها. انا غادي ندير غير الكميه ديال نص كيلو، ما نكثرش. مي بون اللي بغى يكثر هاد المقادير اللي عطيت يدوبلهم. غادي نحتاج واحد 300 غرام ديال اللوز هكا مسلوق ومنقي. انا كنشري في الحقيقه هكا واجد في المغرب، راه اللوز ديال المغرب احسن من ديال هنا. ما كيعجبنيش هذا البنه ديالو. مي بون هذا لو ميم قليتو. القليان ديال اللوز البنات ديما كيتقلى بالنسبه للمبتدئات. الزيت هذا الزيت ديالو خصها تكون بارده، كديروه في زيت بارده عاد كتشعلوا عليه باش او ميم طون كيتقلى من كيتقرمل من برا ومن الداخل كيطيب. هنايا غادي ندير واحد 250 غرام ديال السنيده. هنا واحد شويه ديال القرفه، جهد واحد نص معلقه صغيره بحال هكا كعامره. هنايا كاينه المسكه الحره طحنتها مع سنيده. هنا باش كنجمع عندي الزبده نوازيت. كناخذ الزبده وكندوبها، كتبقى تذوب شويه عليها حتى كتعطي هذا اللون هذا باش كيتحيد لنا داك الحليب ديالها وكتجي فيها واحد النسمه غزاله. وهنا راه غير شويه ديال الزهر، شفتوها راه غنقولوا ربع كاس. غنشوف عيني ميزانيه على حسب لا كاليتي ديال اللوز. كاين لا كاليتي اللوز اللي ملي كطحنها كتطلق الزيت، ما كتحتاجيش تزيدي هاد الزبده كامله وهاد الزهر كامل. نتوما عينكم ميزانكم على حسب لا كاليتي ديال اللوز ديالكم. المهم انا غنطحن وغادي نوريكم. غادي نطحن هذا بوحدو وغنطحن هذا بوحدو، كل واحد فيهم مع النص ديال الكميه ديال السنيده. اذا هنا مثلا عندي 300 غرام، غادي نطحنها مع واحد 125 غرام ديال سنيده، باغي هذا مع 125 غرام سنيده. انا نوريكم الطريقه ديال الطحين. غادي نبدا الطحن الاولى، ما نعمروش الماكينه. ونزيدو النص ديال السنيده. فوالا اللي باش كنطحنو كيعطينا هاد لا تيكستور هادي. غادي نكمل الطحين ديال اللوز اللي غير مسلوق وغادي نوريكم حتى هو كيفاش كيجي. فوالا بالنسبه للوز الاخر اللي ما مكليش كيخرج بحال هكا، مي سي با غاف. غادي نجمعو كلشي سميتو ها هو الاخر هكا. دابا غادي نعجن كلشي. انا غادي نخلط هذوك بجوجهم، اللوز سميتو اللوز المقلي واللوز الاخر، ونشوف هذاك كيفاش غتخرج ليا لا تيكستور ديالو. وديك الساعه على حسب لا تيكستور اللي خرجت غنزيد الزبده والماء زهر. نتوما الا عندكم اللوز كيطلق الزيت راه تقدروا كاع ما تحتاجوش تزيدوا الزبده بزاف. المهم كما قلت لكم نتوما عندكم ميزانكم. شوفي اسيي نخلط هذا الشيء بجوج. بقى غادي نزيد عليهم شويه القرفه وشويه ديال المسكه حره. ناري طالعه ريحه رمضان، المسكه حره والقرفه وداك الشيء.
دابا غادي نزيدو الزبده، تكون بدات كتبرد دفات شويه، ما نزيدوش كلشي بدقه، عيننا ما يزالوش في الاول غير شويه الزهر باش يدير الريحه. ودابا غنعجنو هادشي اوبس ونشوفو شنو غيعطينا. خص تجي عجينه ما تجيش قاصحه، تجي مرخوفه شويه باش البريوه لداخل ما تجيش كارمه من الداخل. فاش كنساليو الجميع هكا كتجيني انا كنبغيها هكا خفيفه، مي بون كل واحد وكيفاش. كاين اللي ما كيبغيش خفيفه ما تكثروش الزبده، كاين اللي كاع ما غاديش يحتاج الزبده على حسب لا كاليتي ديال اللوز ديالو. دونك انا نخليها شويه تبرد ونبدا ندير الكويرات اللي غنخدم بهم. فوالا دابا غادي نبدا نقاد هذوك الدويورات ديالي. شفتوا باش نوريكم لا تيكستور ديال العقده كيفاش كتجي هكا. انا بغيتها رطبه هكا، شفتوا باش ملي كتقلي ليا كتبقى من الداخل، كتبقى معلكه ما كتجيش قاصحه. بالنسبه للبنات اللي في فرنسا بغيت غير نقول لكم بلي الورقه اللي كنستعمل هي هذه، راه هي اللي كتباع عند الشينوا وكتباع عند الاتراك وكلشي، كتكون في الكونجيلاتور ما كتكونش محطوطه في لي غيون. وبالنسبه للبسطيله اللي كتدخل هادشي هادي كنديرها للقلي، اي حاجه عندها علاقه بالقلي كسوا دينام كيتقلا ولا سيجار ولا شي حاجه كندير لها هادي. وبالنسبه للبسطيله غنوريكم من بعد فاش ندير لي غوسيت ديال البسطيلات. هذيك الورقه الخضراء، سوا الورقه الخضراء سوا فيلو. المهم دابا بوغ لانستون بوغ البريوات والسيجارت اللوز والمحينجات وداكشي كنديرهم بهادي. نقطع بزاف خضراء باش ما نبقاش نلعب معاهم، نقطع على 3. ناخدو الكويره نحطوها بحال هكا، ناخدو هاد الجنب هذا نجيبوه لهنا، نجيبو هادي لهنا، نحاولوا نعمروا القناه. انا من بعد غندير لكم زوم على واحده اخرى باش تبان لكم اكثر. هاد القناه هادو خصهم يعمروا باش ما تجيناش خاوي. هنا غادي ندهنوا واحد شويه ديال الطحين، غير شويه ماشي بزاف، شويه ديال الطحين ونلصقوها بحال هكا. ها هي بريوه ديالي. دابا غنديرها في تحت من هادي، نديرو عليها بابي فيلم اليمونطير باش ما تقطعش. هي حطيتها هنا ونكمل. ونسي نعمرو هاد لي كوان بحال هكا، شفتوا من هاد الجهه خصهم كلهم يكونوا عامرين. عطينا شكل ديال مثلث ونخدموها وحنا مزيرين ايدينا باش ما تحلش لينا في القلي. انا نصايب معكم واحده اخرى ندير لها شويه ديال الطحين. واللي بغى يديرهم دي سيجار صغيورين بحال اللي غندير غتقطعوهم هكا، تقطعوهم شويه عريضه، يكونوا هاد المستطيلات عراض شويه، ندهنوهم.
نديرو صبيعات هكا. ونبداو نلويو، كنلويو ونضربو زعما نديرو ليه بحال هكا باش ما يجيوناش اغوندي، يجيو بحال المستطيلات مربعين، كيجيو مصمقين حسن هاك. شتو هاكا صافي. نزيدو غير واحد اللويه اخرى، نديرو الطحين، نزيدو لويه اخرى ونقطعو باش ما يجيش فيه كثرة الورقه على والو. هذه كتجي ساهله بالنسبه للبنات اللي ما كيصدقش ليهم هكا مثلثات ولا كتبدلي الشكل. انا دابا درت شويه مثلث وشويه هكا. نعاود معكم واحده اخرى. ندهنوا بالزيت والزبده، ولا اللي ما دارش هذيك الزبده نوازيت اللي ما حيت خصها فريمون الزبده تسخن مزيان تيولي يتبدل اللون ديالها، حيت الا غير دفيتوها غير ذوبتوها كتولي ما كتجيش هذه الورقه كروستيون. دونك الا كنتو خفتو منها ديروا غير الزيت بوحدو صافي. المهم نكملوا بحال هكا. يبان لكم ولا لا؟ هكا نبداو هكا كنخدموا وكنبركو عليه بحال هكا بيدينا تتشد الفورمه، يكونوا قد اليمين قد اليسار، وكنضغطوا عليهم ما يجيوناش كما قلت لكم اغوندي، ما يجيوش هذوك اسطوانات سميتها ياك بحال هكا. صافي نديرو الطحين في الدوره الاخرى ونقطعو. انا غنكمل لا كونتيتي اللي عندي ونتلاقاو ابري بور نكمل لا كونتيتي اللي عندي ونتلاقاو ابري بور القليان و بور العسل، الطفيان في العسل زعما. انا كملت البريوات والسيكا نخليهم ينشفوا شويه، وابري غنسخن الزيت وندير العسل ونبدا القليان والطفيان في العسل. دابا غادي نبداو بالقليان. ملي نشفوا لينا البريوات هنا درت هذه تكون شويه عريضه وغارقه، درت فيها الزيت كتسخن. هنا دايره العسل ما سخنتو ما والو، بقى بارد. العسل اللي كنستعمل بالنسبه للناس اللي ساكنين في فرنسا انا ما كنصيبوش الحقيقه، كنستعمل هذا ديال ليدل. هذا كيجيني مزيان خاطر وبنين، ماشي بحال داك غير الجلوكوز، غير السكر سميتو، غير السكر والماء. وبيان سور هاد باش كنخدم وحده ديال الزيت وهاد جوج بوغ العسل، باش هادي باش ما ديرش الزيت في العسل كتخسر لكم العسل. دونك هادو بوغ العسل وهادي بوغ الزيت، وشبيكه هكا باش تقطر ليا البراوات من العسل. باغ لا سويت ما كنخليو فريمون الزيت خصها تكون سخونه، كنلوح فيها البريوات. يلا الجهد اللي نكمل الدورات البريوات صافي كنبدا نقص عليها ونخليهم يطيبوا زعما يتحمروا. عاد ديك الساعه نهزهم بهاد لالوش تستقطر مزيان عاش نديرهم في العسل. المهم انا غنوريكم تشوفوا معايا داكشي بالتفاصيل. سخن الزيت كنلوحو ونقصو. الورقه هذه راه دغيا كتبدا تلون، ماشي بحال ديال المغرب راه غزال احسن من هذه. مي بون نقديو باللي كاين. فوالا غنخليها غير تبدا تلون هكا، نبدا نقلبوها صافي. اون فوا تلون ليا كامله نهز لها ونديها للعسل. ديجا درت في الاولى شفتوها صافي. هنا درت لاكورني الاخرى ديال السيكار حتى هما كيتقلاو، هادو راه باقيين كيتطفاو في العسل. وزيت شويه درتهم هنايا عشان نبدا نزوقهم. دابا هانتوما كنحيد ديال سميتو السيكار، هو كيستقطر واحد شويه عاد شدلوحو في العسل اللي سميتو يشرب العسل. صافي هنا غادي نبدا نحيد وندير هنايا يستقطر. المهم الا بانت لكم شي بحال مثلا هادي لي تروك بحال هكا خارجين حيدوها، تخليوهاش حيت استيتيكمون بارلون ما كتجيش زوينه. المهم جي بخي لي موفيز اكزامبل باسكو هادي بحال تحرقات شويه. مي بحال هادي استنى نشوف لكم مثلا شي بريوه الا طلعت هادي من بلاصتها حيدوها باش تبقى الشكل ديالها بحال هكا نقيقي وزويون. صافي فوالا هكا كنخليهم يستقطروا شويه. ابخي غادي نبدا نمرمدهم في الجناب هادو بالزنجلان ونطلقوا جوست ابخي. ناخذوا البريوه نغطسوها
من هاد المهم بوغ لا ديكوراسيون اختياريه. كاين اللي كيبغي يزوقها، كاين اللي كيديرها كامله بالزنجبان، كاين اللي كيدير لها اللوز كونكاسي. المهم داكشي كيبقى اختياري. ممكن ندير لها هكا ونستمر على هاد الشكل هذا تنكمل الكميه كامله اللي عندي. صافي دابا غنوريكم الطريقه اللي كندير ديال باش سميتو بوغ لي كونسيرفي يبقاو مزيانين باش نحتفظوا بهم. تاخدي واحد الباطه كتفرشي ليها شويه ديال السيلوفان وكتبداي تفرشيهم ديريهم هكا حدا بعضياتهم. انا حيت هنا غير جوج بينا في الدار، يعني ما غاديش نحتاج كل مره نجبد منهم بزاف، دونك غادي ندير كل استيفاء هي اللي غنقدر نجبد بوغ دو جور. حيت راكم عارفين في رمضان هادشي راه دابا قبل رمضان اللي كنكونوا مشيهينو، في رمضان راه كاع ما كيتكال بزاف. دونك فوالا غنستفهم استيفاء بحال هكا. جو بروفيت باش نوريكم كيفاش كيجيو من الداخل. هانتوما من برا كيجيو مهرمشين ومن الداخل كيجيو خطيرين. عرفتي داك كيبان مزيان داك اللوز اللي مقديم كيعطيهم واحد البنه فنه. صافي كملت الباطا ديالي هذوك ما دازهمش كاملين هادو، خليت واحد شويه بوغ هاد لا سيمين هادي، غندخلوهم في الكونجيلاتور وملي يجي رمضان ان شاء الله نجبدوهم.